بلادنا ونديروا راينا. كل معك الصلاة الصلاة رايح رايح كل معك. هذه حكومة الإرهاب يلزم يتنحاو كاع باش الشعب يعيش. كره ال voyage، كره الحرقة، كره الهربة من البلاد، يلزم يتنحاو كاع parce que هادو إرهاب. إرهاب هذا ماشي حكومة. خرجنا اليوم ماشي كما العادة، ماشي عادة هذه في قلوبنا، لازم نغيروا النظام هذا كاع يروح من الجذور تاعو. وعندنا la jeunesse وعندنا عباد تشوفها معانا ولا يبارك وما نعياوش chaque جمعه نجيو ان شاء الله حتى يسقط النظام باذن الله، يروحوا كاع. On est déterminés رانا.